يعني كان زمان يعني في آية كده مقدس تربطها مع العهد القديم، يروا أعمالكم الصالحة فيمجد أولئك لازم السماوات. أنا ما رجعتش صليب، بس هو حد شافني كويس، حد شافني متواضع، تمثيل انا عامل كده. شفتوا الربط بين العهد القديم والعهد الجديد؟ عايزين احنا نقرا الكتاب المقدس، كانوا يعلمونا كده في معهد كيلونيا في الكتاب المقدس، اربطوا العهد القديم كله مع العهد الجديد. ده بيكمل ده، ما تسمعوش كلام اي حد تاني. الكتاب المقدس ده عظيم، محدش شايفه. نكمل. المهم راح، دي تاني حاجه عملها. اول حاجه عملها ايه؟ انه ما رضاش يعمل شر في ابونا اسحاق ويقتله ويورث هو. تاني حاجه ما رضاش اتعلم من ابونا ابراهيم ان اله قوي، فقال لك يا اله ابونا ابراهيم. بصوا بقى الصلاه الحلوه دي، هقولها باللغه العاميه. قال له ساعدني الاقي عروسه لاسحاق، وراح حط علامه. ودي ثالث حاجه هنتكلم فيها مهمه بالنسبه للارتباط. حط علامه، قال له اللي هتسقيني وتسقي مالي هتبقى هي دي العروسه. شوفوا بقى التفكير الصح. هو اختار واحده يعني كريمة. كريمه. ايه تاني؟ هتعمل عمل كويس. هتعمل عمل كويس. ايه تاني؟ عملها هيختار. شفتوا الجوازات اللي كانت ناجحه زمان ابونا ابراهيم، وحتى احنا في سر الاكليل يقول لك ايه؟ وتطيعيه وتهابيه وتقولي له يا سيدي كما كانت امنا مين؟ سارة. سارة دي مين؟ ام اسحاق اللي راح يتجوز، اللي احنا بنتكلم عليه ده كله. فالجوازات دي كانت ناجحه ليه؟ في طاعه من الزوجه، في احترام، في زوج بيحتوي، في زوج حنين. الجوازه دي ناجحه ان ربنا في النص، ونفذوا اللي قاله ربنا، فربنا موجود. لسه حتى سمعنا في الترنيمه اللي بيمشي مع ربنا، الترنيمه لسه شغاله، اللي بيمشي مع ربنا ربنا بيستره. بصوا بقى ربنا بقى ايه، عشان ربنا حنين والراجل ده اتكل على ربنا، ربنا راح مديله العلامه وراح مأكد عليه العلامه. جات له بقى دي مين؟ ستنا رفقه الجميله، ساقت الجمال، شافها شد ليها، قال انت مين يا بنتي؟ انا بنت بتوئيل، بنت مش عارف مين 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 مين. قال لها انت من القريه اللي جايه منها ابونا ابراهيم، اللي هي النسب اللي احنا عايزين نناسب منها ابونا اسحاق. فقالت له انا هسقي لوحدها بقى. بصوا على العلامه، هسقيك مالك، وتعالى البيت عندنا ناكلك ونشربك وتريح. شوف ربنا اكد علامه شوف يعني هو طلب بس يتاكل جمالي، يعني ياكل ويشرب هو جمال. لا ده انت هتاكل وتشرب فيه عندنا البيت تريح. خد بقى العلامه اللي جايه بقى الاقوى. بص ربنا بقى لما في الجواز لما تيجي نختار مثلا يديك علامه اقوى. قال لك كانت حسنه المنظر والصوره. عارفين يعني ايه؟ يعني جميله شكل وجميله هيئه. يعني مش مثلا فيها تشوه او حاجه جسدي او تشوه في الشكل. لا، جميله حسنه المنظر والصوره. المهم راح بقى ابونا اسحاق، طبعا لبان اخوها احنا عارفين من زمان، لب لبان يبان من هنا ما يبانش من ساعه لما راح يعقوب هربان من عيسو. عارفين القصه؟ ساعه لما باع البكوريه طبعا عدس، عارفين القصه. بعد كده راح لخاله لبان، رجع تاني لخاله لبان، فقال له لا تشتغل عندي 7 سنين. طبعا عايز رحيل، لا سبح تاني، وقعد ينصب عليه. فيبان الماديه بتاعت لبان. راح قال للبان ايه لعازر الدمشقي؟ قال له ايه؟ قال له طب ما تقعد عندنا 10 ايام. هو طبعا هيقعد عشان حلاوه على عازر الدمشقي؟ لا، هو راجل شايف اغنى اغنياء الارض، ده الوكيل بتاعه، جايب ماشيه وجايب ذهب وجايب فضه. ما تقعد عندنا 10 ايام انت والذهب والفضه بتاعتك، احنا كمان ننبسط يعني. شوفوا بقى، شوف الكتاب المقدس وحلاوته، باين لنا يعني طمع لبان من قبل ما تيجي قصه ابونا يعقوب لما راح. شوفوا الربط اللي الكتاب المقدس عظيم. حلو الكلام لغايه كده. في حاجه في العهد القديم معروفه قوي، غسيل الارجل. ودي هنربطها بغسيل الارجل بالسيد المسيح. ايه؟ انا بمثل افلام دينيه، ولما بنيجي نمثل فيلم ديني تاريخي بنلبس حاجه اسمها صندل بالسيول، وساعات بنصور في الجبل بنقعد بالساعات 18 ساعه و20 ساعه. احنا مع التصوير لما بيخش الرمل ده مع التعب، انت بتبقى تعبان نفسيا كده، ان رجليك مش نظيفه من الرمل. ده غصب عننا يعني. لما بنتعب قوي في تصوير الافلام بنحس برمل كده. فكانت احسن حاجه اللي هو ايه؟ غسيل الارجل. مش كده السيد المسيح نقى احسن حاجه وعملها غسيل الارجل. فاهمين؟ فدخل العذر مشي والطواف وكل حاجه،
وقال آية عظيمة جدا: لا تعطلوني والله قد أنجح طريقي. شفتوا العظمة؟ راجل ما يعرفش ربنا اتعلم ربنا من مجرد بس إنه بيشوف أبونا إبراهيم بيتكلم مع ربنا. أبونا إبراهيم ما كلموش عن ربنا، ما كلم لوحده. شوفوا العظمة بتاعت الراجل ده، العظمة اللي مشي. المهم تنتهي القصة بقى. ساعتها أمنا سارة توفت والراجل راجع ويقول لك على ابونا اسحاق بقى. بص المزاج بقى بتاع ابونا اسحاق، قاعد في الجنينه في الحديقه بيصلي. يعني ده كان اخر صلاه تقريبا، مش فاكر الخامس السادس، مش فاكر عشان ما افتيش. يقول لك قاعد في الجنينه بيصلي، وكانت امنا ساره كانت ماتت واتدفنت في مكفيله. فجاي العذراء الدمشقي ومعاه العروسه رفقه طبعا، طول بعرض بجمال بحلاوه بخدمه بجدعنه شوف بقى العروسه بقى لما تبقى كامله مجاميع يعني. وابونا اسحاق قاعد يعني في الجنينه بيصلي، راجل تامل بقى وبتاع جناين وبتاع. عشان كده لما جه قيس وضحك عليه كان بسهوله. ليه؟ راجل بتاع تامل، راجل غلبان، راجل دي معلومه عني يعني. بتاع تامل كده وابونا اسحاق. بس ده من اعظم القديسين. احنا لما نطلع للسماء يقول لك هنتنقل لحد مين؟ ابراهيم واسحاق ويعقوب. اول ما نطلع السماء ابونا ابراهيم واسحاق ويعقوب الثلاثه هيكونوا في الاحضان. فالناس دي عظيمه. ليه؟ هو قاعد في الارض بيصلي. ابونا ابراهيم عظيم ليه؟ قاعد في الخيمه بيصلي، يجي له ناس غريبه يغسل رجليها. شوفوا العظمه. ابونا يعقوب راجل فضل ماشي مع ربنا وشاف متاعب وفقد ابنه وفقد مراته وتعارك مع ربنا. على فكره لغايه ابونا يعقوب العركه اللي حصلت مع ربنا: لن نتركك الا ان تباركني. ضربه على فخذه وقال لك النهارده تبقى اسرائيل. شوفوا العظمه بتاعت ديننا وكتابنا المقدس في العهد القديم. المهم شاف بقى فمننا رفقه بتسال العذراء الدمشقي: مين اللي قاعد هناك ده؟ ما ربنا خلاص بقى، ربنا هيخلص المهمه من اولها لاخر. وربنا في اختيار الزواج كمان لما تيجي تختار صاحب بيشتغل جوه كمان، يقول لك هي دي، يلا مش انت متكل عليا، انا بقول لك من جواك كده هي دي. بس بصوا كان الاختيار الاول فين؟ اختار الجدعنه واختار الشهامه واختار المسؤوليه واختار التعب واختار الخدمه. برافو. مين ده؟ فيقول لك كتاب مقدس كده في اخر الاصحاح ده حاجه جميله جدا: فاخذها ابونا اسحاق الى خلائه، الخيمه يعني، واتجوزوا يعني. وقال لك كانت عوضا له عن امنا ساره. شوفوا بقى لما بتبقى الزوجه جميله كده وتفتح البيت وتفرح جوزها واولادها. شوفوا العظمه بتاعت كتابنا المقدس. فراجل زي ده يعتذر ايه؟ احنا ساعات ما بناخدش بالنا منه، على نظر مش بيتكلم كده، لكن الراجل ده لما نيجي نتكلم عنه لا حتى شوف الكتاب المقدس شرحه ازاي. راجل عظيم على عذر دمشق. انا بس حبيت ادي معلومه كده، انا حبيت ما اطولش كده. اتفضل يا استاذ جوزيه. مرة البابا سنودة كان بيتكلم على شخصية العذر الدمشقي، كان بيتكلم على حتة سهل حياتنا. ماشي. فربط إن الموضوع هو لما رمى على ربنا وقال له أنا عاوز علامة كذا كذا، فربنا سهل له الموضوع قوي. يعني خلاه لا دور ولا لف ولا راح ولا جه ولا حاجة. فكان بيتكلم على حتة اللي احنا بنقولها الاتكال سهل حياتنا. كان بيتكلم يقول المهمة بقت سهلة جدا. يعني عاوز اقول اول ما نبقى الحاجة على ربنا الامور هتمشي بسهولة جدا. هي العزة البابا شو اسمها سهل حياتنا؟ اروح اسمعها. كانت القصة بتاعت العزة ماشي. هدور عليه. العلامة اللي اداها له وراح لقاها هو من نفس العيلة والكلام ده كله في حاجة بسيطة جدا. انا اروح ادور عليه على فكرة. حلو. اتفضلي يا مس. في التدبير. عايز اقول لكم صدقوني كل يا اصحابي اللي متجوزين جوازات حلوه يقول لك انا شفتها في فرح بالصدفه. طب انت قبل ما تشوفها في فرحها كنت بص عليها. في اصحابي قالوا لي موضوع الشهر ال 40 يوم ده هم قعدوا يصلوا شهر 40 يوم عشان ربنا يختارهم وربنا فتح عليهم فعلا عملت حاجات. واصحابي قالوا لي في اصحاب كتير متجوزين جوازات حلوه قالوا لي المعلومه دي. قلت اقول ايه؟ بسيطة يا بول. علينا. اهم حاجه ان انت تتكل بقى وتسيب على ربنا وهو اللي يختار لك. خلص الماجستير بس. ماشي. انت لسه هتعمل ماجستير يا عم كفايه كده.